السلام عليكم استاذ رغية. تكلمي معنا عن الوضع الانساني في وضع النازحين في المدينه هذه. والله الوضع ينبئ بكارثة، خصوصا في هذه المنطقة بالذات من محافظة عدن. تعتبر الشيخ يمكن أكثر منطقة ذات وضع كارثي من ناحية صحية، بيئية، اجتماعية. النازحين انتشرت الأمراض الآن بينهم، ضنك، ملاريا، وما خفي كان أعظم، ما تدري ايش الذي أكثر من الأمراض. القمامة منتشرة بكل مكان وتنبئ بأكثر من مرض قد يودي بحياة الناس. كثافة سكانية في منطقة صغيرة، يعني تخيل انت كيف بيكون الوضع كارثي. البيت الواحد بتلاقي داخله يمكن أكثر من 4-5 أسر نازحة. البيت الذي مستضيفهم ما عادش قادر يكافي نفسه من ناحية المأوى والغذاء والأكل والماء، فما بالك لما تستضيف أسر، مش فرد ولا فردين. الأسرة قد تكون مكونة من 10-12 فرد، فما بالك لما تكون أكثر من أسرة. ظل عدم وجود معونات غذائية. الآن نلاحظ انقطاعات كبيرة في الكهرباء، في المياه، حصار. الآن لنا يمكن داخل على رابع يوم في الحصار. أسعار المواد الغذائية ارتفعت. انقطاعات كبيرة في الكهرباء في ظل وجود كبار في السن من ذوي أصحاب ضغط، قلب، سكر، إعاقات. أكيد. إيش تتوقع الآن كيف بيكون الوضع؟ مزري جدا، وإذا تأخرنا أكثر الوضع بيتفاقم أزيد. طيب، ما الرسالة توجهها للمسؤولين؟ يعني المسؤولين عن مواد غذائية والمسؤولين عن اللي يستلموا المواد الغذائية. التعجيل في نشر المعونات الغذائية والطبية للنازحين والمواطنين على حد سواء. الآن المواطن صار مثل النازح، حالته متضرر، في ظل انعدام راتب، ما فيش أي معونات غذائية. المنظمات الدولية كأنها مغيبة، كأنه عدن هذه مش عارفة كيف مش موجودة على الخارطة، وإذا ذكرت من باب الدعاية والإعلان. بس حابين بروباغندا، الدولة الفلانية أعطت اليمن عدن كذا كذا، تجي تشوف الإعانة ما تسواش، يعني يا دوبك يكفيك يوم وبعدين. شكرا، كان الله معكم.